باش نوجدوهم. السلام عليكم خوتنا. نوجدوهم Verset 11 total. بسم الله. نبداو بالخفيف ونجوزو. نبداو بالخفيف ونجوزو. 4 ملايين. ياك كنت عاقل الحالة كي تجي مرة. Partager ال live، انا عاودنا ولينا لكم، سامحونا خوتنا، درنا لكم live تمهيد. ال live هذا خوتنا اللي حاج ما عليه غير يبارطاجي ال maximum باش يدخل معنا. خوتنا بارطاجيو ال live maximum maximum كيما كنتو حاضرين معنا دوكا، كملوا بارطاجيو، ادخلوا معنا. السلام عليكم. سلام سمية، ام بشير، هبة الرحمن، سلام عبدو، جيمي، سلام عليكم. سلام خوتنا، نحييكم ان شاء الله وين ما كنتوا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خوتنا بارطاجيو لنا ال live ال maximum، رانا داخلين ان شاء الله نوريوكم les parures اللي دخلونا والسلعه اللي دخلتنا في الكلاسيك. كاين يونس c'est bon، نبداو. السلام عليكم. سلام هبة الرحمن. خوتنا ما مشي طلعوا. زيد خوتنا partager طلع عندنا en direct، partager maximum باش نبداو. ماوش خوتنا ال militaires بارطاجيو. اسمع خوتنا ال militaires ام bloqué، معليش. بارك الله فيكم. خوا ال militaires كاع احبابنا. Connexion ما عنديش. السلام وعليكم السلام. يونس كلنا نحترموا بارطاجي لي يونس. التجار والمهنيين. ها يونس خوتنا بارطاجيو ال live، bloqué في 80، ما كاينش connexion. Partager اللي قلتها باش ندير open direct منا. 160. كمل. في تليفونك ماشي احسن منا. خوتنا السلام عليكم. خوتي partager ال live maximum، اللي حاب يشارك معنا ما عليه غير يبارطاجي في les groupes اللي عنده باش يدخل معنا ان شاء الله. Super Fun، المسابقة حتكون ان شاء الله 21 جونفي 2021. 21 جونفي. واحد 10 جونفي. 10 جونفي. 10 جونفي، سمحوا لي غلط، 10 جونفي، ثلاث هدايا من ذهب. خوتنا اللي راهم يزورونا كاع اللي راهو يجي عندنا راهو العام الجاي المسابقة. العام الجاي ان شاء الله. خوتنا اللي ميزورونا، اللي زارونا في المحل، كاع درنا لهم les cadeaux تاع فضه، bague de fiançailles المراة تاعو، ولا اللي يجي معها راجلها ويكون عريس جديد نعطولو bague alliance من عندنا، هديه من عند محل مجوهرات اخوه عمري، ونزيدوا له نعطولو boîte هكذا حاجة شابه هديه من عندنا. وراهم كاينين فيها les coffrets ان شاء الله، هم داخلين السمانه الجاية نولوا نمدوهم للزبائن تاعنا الكرام. كونوا معنا حاضرين. خوتي بارطاجيو لنا ال live maximum، زيدوا 237، زيدوا خوتي اللي عندها les groupes تاع النساء غير تبارطاجي فيهم. ان شاء الله بقاو 10 ايام ولا même pas المسابقة، حتكونوا معنا ان شاء الله. ثلاث هذاك 880. 880 حاجة في الماسيت. خوتنا أنا السلام داخل عليكم. الاستوديو. مرحبا بكم عند مجرد الاخوة عمري. خوتنا نشكركم كامل اللي راكم تجوا لينا من بعيد وتبقاو لينا، بارك الله فيكم بزاف بزاف، وتبعوا معنا. رانا دايرين كيما نقولوا les prix على العام، التخفيضات خوتنا على العام، ماشي موسم فقط اخر السنة. احنا ما عندناش اخر السنة، احنا عيد المسلمين تعرفوه بلا ما نقول لكم. هذا العيد تاع الكفار احنا خاطينا. قالت لك وين المحل؟ محل المحل تاعنا متواجد في دائرة واد العلايق ولاية البليده، ورقم الهاتف تاعنا 06 74 65 50. خوتنا اللي 50 راهم 19. اللي راهم يبارطاجيو، صدقونا والله ثم والله ثم والله ما ناسينكم باذن الله. اللي راهي تبارطاجي ما تندمش، تربح معنا ان شاء الله، واللي ما تربحش تعاود باذن الله تشارك في المسابقة تاع الشهر المقبل. حنا المسابقة على مدار السنة، واللي ما ربحتش هذه المرة تربح المرة الجاية ان شاء الله، ولكن راه لكم على اعيننا نتبعوكم اللي كنتوا تبارطاجيو، بارك الله فيكم. اين المحل؟ المحل في دائرة واد العلايق ولاية البليدة. سهل عليهم في عند ال Maps. الحبة تشينا، كي تلحقوا ال rond-point تاع الحبة تشينا تمشوا غير شوية كم تلقاو الحماية المدنية على يدكم. كي تجوا هابطين من بليده، l'autoroute تاع شرق غرب، كي تجوا هابطين من بليده كم تلقاو les pompiers على يديكم اليسرى، واللي يكونوا جايين مقليعه وتيبازا وزرالده راكم تلقاوها على يدكم اليمنى. مرحبا بكم خوتنا، ماذا بكم بارطاجيو. الماس. بارطاجيو. قد ما تقدروا. وكاين خدمه Google Maps، ديروا مجوهرات الاخوة عمري راه يجيبكم حتى للمحل باذن الله. ومرحبا بكم، نروح نوري لكم les modèles. سعر الجرام تاعهم 870، 880، وحاجه في الليكس اللي تتباع ب 950، 940، ب 870، 880، وحاجه في ال classe، معناتها حاجة كلاسيك بزاف. اللي تحب تلبس كلاسيك تجيها غالي، مرحبا بها عندنا، راهم كاينين les modèles ما شاء الله، دوك نوريهم لكم. مرحبا بكم. خوتنا مرحبا بكم، رانا en direct من الاستوديو. partagez لا خوتنا، كملوا partagez. يونس قلت les parures. السلام عليكم. السلام، كيف المسابقة؟ جاوبني اختي، ما عليك غير partager les en direct تاعنا، partager maximum مده شهر كامل، ما ندخلوك معنا في المسابقة. عندنا هذا ال parure، حاجة شابه، تحفة رائعه، ها هو حاجة شابه ما شاء الله. اختي اللي تحبي متحكين بزاف دوكا البنات راهم يجوا لينا تاع génération تاع دوكا، راكم تعرفوا خاوتنا ما يحبوش حاجة بزاف chargée، تقول لك شغل نحس روحي كبيرة مانيش عارف انايا. المهم كاين هذا كلاسيك يعيطوا له parure classique، كاين اللي تقول لك رقيق انا ما نلبسش هكا، وكاين اللي تقول لك هذا وماذا بيه يكون يزيد يكون رقيق على هكذايا. صافي تجي عندنا اختي، مرحبا بك عند مجوهرات الاخوة عمري. كاين بزاف les modèles، plusieurs modèles في الكلاسيك. هذا يدير 16 مليون و200، 16 مليون 200. زيد عطيني تاع 18، تاع 18، 16 مليون و200، هذا 16 مليون و200. والله راني في بسكره، راني والله وشنو هذيك partager، ماشي مشكل اختي، ولا غير ربحت معنا واحدة من بسكره، عندها واحد 3 mois ولا 4 mois، ربحت معنا واحدة من بسكره ما قدرتش تجي، بحثت. هذا يدير 18 800. زيد لي مش بحتش، زيد لي مش بحتش، 20. نبداو نطلعوا معاها غير بشوية. هذا 18 و 900. شوفوا الله يبارك كلاسيك بزاف. قلت لكم خوتي نكمل لكم. ربحت معانا هي ما قدرتش تجي، بحثت وقيله خوها، ما نقول لك خوها، ما نقول لك وليد عمها، ما نقول لك فاميلتها، يخدم هنايا في الحرس الجمهوري تاع رويبه. هي جات ال cadeau تاعها وداهولها ب la carte nationale تاعها، حاجة باينة. بالصحة والهنا وعقوبه كاع ان شاء الله اللي يشاركوا معنا واللي موالفين يشاركوا معنا. تحياتنا لكم وين ما كنتوا، 48 ولاية، واللي تبعونا من الخارج. عندنا مشتريه خوتنا partout الحمد لله، كما نقولوا في شركة صغيرة وسترها ربي، يتبعونا ولا غير خوتنا شغل les Algériens كما نقولوا حنايا، ماشي زعما ما نقولكش يتبعونا تاع بزاف اللي عايشين في قطر، اللي عايشين في malgré كاين الذهب فماك ومنايا، بصح يحبوا يشروا علينا. كاين اللي تقول لك ارتحت لك كي نشوفك ارتحت لك. البارح نحيي هذيك الام اللي جات وما صابتنيش انا، صابت خويا، قالت له من بالعباسيه جات لينا، قالت لنا ولا غير نتبعكم وكي نشوفكم نرتاح. ان شاء الله تكون تتبع فينا دوكا في ال en direct. يوسف واش قالت لك تاع بالعباس البارح؟ بالعباس اللي قالت لك نتبعكم. حبيت نقول لهم واحد الحاجة نسيتها قبيلة. وشنو هي؟ حنا كي نديروا التخفيضات ما نديروش تخفيضات على حاجة ملبوسه، فهمت؟ ايه ال solde حنا في جديد سومه هابطة، ماشي حاجة ملبوسه، هي اصلا solde هذيك الملبوسه هي اصلا كاين هذا يدير 18 و700 صافي باش يعرف. كاين هذا الموديل ثاني. قول لهم واش قالت لك تاع بالعباس اللي قالت لك نتبعكم. انا ما كنتش هنا. هذا يدير 20 مليون انا متابعكم من بلجيكا، نتاحوا نحيوا كيما يقولوا الناس الجالية، نشكرهم بزاف. تحياتنا لكم خوتنا وين ما كنتوا. هذا يدير 20 مليون و650. شوفوا الله يبارك شباب، la chaîne تاعو صحيحه. يونس زيد لي الاخرين، زيد لي 20 مليون و650، 20 مليون و650. 20 مليون و650، ما تزيدليش هذو مثلا. 20 مليون و650. خوتنا سمحوا لنا برك، خوتي partager si جو خوتي روح ل 30. لا زيد كمل لي في 20، 26، 25 في السما، ها في السما كاين ها 20 و500 كاين. هذا يدير 20 مليون. خوتي اللي ما يعيطوا لي على les parures classiques وبعث لنا les parures باش ما نبعثلكش les photos، شوف en direct خير خويا. ها هي شوف هكذا قدامك vidéo direct، هاهم حاجة شابه ما شاء الله كلاسيك. خوتنا اللي يقول لي هادو les pierres، هادو les pierres خوتنا الصغار اللي يخدموا بهم، هادو هما الصغار كاع اللي يخدموا بهم. صافي هادو كي تنحيهم كاع تنقص لك واحد 100 ولا 150. بصح شباحهم انا نشوف باللي شباحهم خير من دراهمهم. شباح اللي يعطوه في ال parure ما تغيرك شغل 150 ولا ما شحال يدير هذا 21 مليون ما شاء الله. شوف كيف داير خوتنا. ها نزومي لكم هكذا ونقرب لكم السلعة تشوفوا ذهب صافي خوتنا. امكانية توصيل حاضره خوتنا ولاية الوسط كاع به بال bon تاعو بال reçu تاعو، حاجة مضمونه، حاجة مضمونه. ما تكسروش كاع راسكم خوتنا. هذا فيه 29 غرام وشي حاجة يدير زوج، يدير 27 مليون، 27 مليون و250. ها هو ما شاء الله كلاسيك خوتنا، كلاسيك هذا صحيح massif très solide، très solide خوتنا. ونحيو كاع خوتنا اللي راهم يجوا لينا، نشكروهم كاع، نشكرو كاع الناس اللي راهي تزورنا من الولايات كامل. ها هو كاين هذا شحال يدير؟ يدير شحال يدير هذا؟ 32. هذا قل هذا جيب لي ربي 32 32. كاين هذا كانوا كاع 31 و 32 مليحة بحاجة. هذا شحال يدير هذا؟ هذا شحال؟ في السومه ما فيش، ماكش داير له. هذاك كيف 32900. 32900 23900 30 30. لا فيه 23 20 23 23 خوتنا سمحوا لنا. هذا يدير 20 و400، هذا 20 مليون و400. ها هو حاجة شابه ما شاء الله. ها هو غلط درت الفلاش في ال en direct، عبالي باللي دوك ال qualité d'image تخرج عيانه. كيف هذاك كيف 20. معليش هذا ثاني 20 20 20 و300. هذو كاع les modèles جدد خوتنا دخلونا، حاجة شابه. وال prix خوتنا تخفيضات على مدار السنة. اللي يجوا عندنا خوتنا، اللي راهم يجوا عندنا راهم يدوروا ويساوموا وشافوا الفرق، راهم يعرفوا الفرق، شافوا الفرق باللي ما كاش اللي يبيع كيما حنايا في les prix. والحمد لله ماشي زعما خوتنا باش نقول لكم هذا فيه ال prix تاعو فيه 30 مليون و800. هذا في الذهب الايطالي، هذا extra luxe خوتنا، حاجة شغل ايه حاجة شابه ما شاء الله. هذا يدير 30 مليون و800 في الذهب الايطالي. واللي كنت نوريكم فيهم خاوتي هذو كاع تاع ذهب محلي، ما كاش فرق ما بيناتهم à part la finition، ما كاش فرق كبير. هذا يدير 36 مليون و300. هذا ثاني تحفة، شوف كيف داير الله يبارك، هذا تحفة. زيد لي 32. هذا 32، هذا 32 32 ايه 32 350. ها ثاني حاجة شابه وثقيل خوتنا فيهم الميزان هذو باش نكونوا متفاهمين كما نقول. زيد لي ايه عطيني les trios، نوريكم les trios خاوتي، نوري لخوتي واش نوري لهم؟ نوري لهم هذا تريو. انا حطينا les photos تاعهم صباح، هذو في ال massif، شوفوا كيفاش دايرين الله يبارك. هذو حاجة شابه ثاني، موديل جديد دخل فيهم bracelet ماشي gourmette خوتي. زيد لي هذا يشبه له dessin برك مبدل ثاني، شو تحفة الله يبارك في ال massif très solide. ها هو ال motif تاعو، تزيد له غير la chaîne صغيرة يولي عندك parure complet. كاين هذا الموديل، انا حطيت les photos تاعهم، هذو دخلونا خوتنا اليوم الصباح، حطيت لكم les photos تاعهم ودوكا درنا لهم en direct. ها حاجة شابه ما شاء الله، هاهم ليك تحفة تحفة. هذو تعنسى شوية كما نقولوا كبارات شوية، من 30 وطلع، من 30 وطلع 30 35 يوالمهم style هذا. اللي عندها ذهب قديم تجي تبدل normal، نديروا لها change، تزيد تخلص غير الاجرة برك، يدير 14 تخلص ايه. هذا ثقيل في ال massif، تخلص غير الاجرة. اللي عندها ذهب cassé وحابة تبدل تجيب وتدفع وتخلص الاجرة تاعو، حق خدمته برك، تخلص غير حق الخدمة. هذا واش كاين. هذا ثاني فاش خوتنا سمحوا لي على بالك qualité ما تبان مليح parce que غلط درت ال en direct درتو بالفلاش، ممكن يخرج شوية في ال noir الذهب ما يبانش صفر صفر، سامحونا سامحوا لي بزاف خوتي. خوتي نطلب منكم تبارطاجيو لنا ال live le maximum، واللي حاب يشارك معنا يكمل يشارك معنا. بقاو 10 ايام نديرو عندنا 3 فائزين هديه من ذهب. كاع نعطولهم cadeau تاع ذهب، ونديروا لكم فيديو باللي جاو استلموا الهدايا تاعهم كيما عودناكم. نشكركم، بارك الله فيكم خوتي، والسلام عليكم.